أسقاس مقاس، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. عندي زمان ما درتش معاكم فيديو، لا غالب ظروف، تليفون تاني ما كانش عندي، mais الخطرة هذه ان شاء الله نرجع لكم بجديد ان شاء الله، وكل خطره نحط لكم فيديو والشي اللي نقدر عليه ان شاء الله. راني عند عجوزتي، عرضتني للعشاء تاع يناير. دروك رانا في ال jardin، خرجت انا وياها رحنا نحيو البصله، نحينا القزبر والمعدنوس باش نطيبوا العشاء. هذه ال jardin تاع عجوزتي ما شاء الله فيها كلش، القارص، المندارين، التشينا، يعني ما شاء الله. كي نقعدوا فما نرتاحوا، يعني مع الاخضرار الطبيعة ما شاء الله. دروك دخلنا للكوزينه، راهي تشوط في الدجاج، شيخي جاب لنا الدجاج قضانا يعطيه الصحة، وانا نقطع في البصل باش نطيبو. يعني تلاقيت انا و اخت راجلي، هما في الشرق يقولوا سلفتي، وحنا في الغرب نقولوا حماتي. المهم قطعت البصل باش نديرو الشخشوخه، قطعت الزروديه تاني باش نطيبوا المرق تاع الشخشوخه. كل وحده واش تخدم، كل وحده واش يدير. كملنا يعني في وقت قياسي، يعني كما يقول لك المعونة تغلب السبع ما شاء الله. فوتناها بالضحك وباللعب وبالتمسخير، فاتت روعه روعه روعه، يعني محلاها اللمة، محلاها الجماعة. ان شاء الله نكونوا ديما ملمومين، ديما مجتمعين، مكاش كيما لمه العائلة، يعني العبد وحده ديما والله غير يكره. المهم فوتناها رايعه مع الذراري، الحس تاع الذراري هذاك هو، يعني هذيك هي حلاوتها كيما نقولوا، malgré يديروا الحس، malgré يقلقونا، mais هذيك هي حلاوتها مع الذراري. هنا درت التوابل تاع الشخشوخه، درت راس الحانوت، درت فلفل الاحمر، درت كركم، الزيت، الملح، ونخلوهم يتقلاو على نار قليله. الزيت bien sûr قلنا، ونخلوها على نار هادئة. حنا طيبنا بكري، نقصنا على الماكلة، يعني خليناها تتجمر غير في راحتها وجات بنينه ما شاء الله. هنا راهي تتقلى على نار قليله. درنا طوماطيش تاع القوط، زدنا الحميصه، ودرنا الطرف تاع الدجاج، يعني دجاجه حمرناها ودجاجه درناها في الشخشوخه. دوك نوريكم الدجاجة الزوجة كيفاش رايحين نتبلوها. هنا قلينا la sauce تاع الشخشوخه، هي تريده، يعني normalement راح نديرو التريده، كان اللي يقولها التريده وكان اللي يقولها الشخشوخه، l'essentiel. هنا بعد ما تقللنا الدجاج مليح، قلنا خلينا على نار قليله حتى دخلوا قريب الطياب، نمرقوا بالماء سخون حتى يتغطى لنا كامل الدجاج. la sauce تاع الشخشوخه درنا فيها غير زروديه واللفت، هذا ما كان. دوكا حين نديرو الروز تاع الدجاجة اللي حين نحمروها في ال four. غلينا فنجان تاع روز، درت بصل خضر، التوابل درت مغرف كبيرة لاباس بها تاع كمون، السر كامل في الكمون هو اللي راح يعطينا هذيك البنه الشابة اللي ديما نلقاوها في الدجاج المحمر اللي تاع برا. زدت مغرف كركم وراس الحانوت ومغرف فلفل اسود، والملح تاني درت زوج مغارف لاباس بيهم، parce que نعرفوا الدجاج يجي صامت، يعني باش نتحصلوا على هذيك الملوحيه تاع الدجاج. الروز جا ما شاء الله كي طاب وكي تحمر، جا يعني رائع هايل. هنا درت الملح، قلنا زوج مغارف لاباس بيهم باش يعطينا هذيك البنه المليحه تاع الروز كيما اللي نلقاوه برا. خلطنا مليح. دوكا حنديرو التتبيله تاع الدجاج اللي حين نطلو بها الدجاج باش نحطوها في ال four طيب. درت 3 مغارف ولا 4 تاع زيت، درت 2 مغارف تاع ملح باش تعطينا هذيك الملوحيه البنينه تاع كي ناكلو الدجاج. درت مغرف هكا، يعني نص مغرف تاع فلفل اسود، درت مغرف تاع كركم، هي من الاحسن اذا عندكم زعفران تاني ديروا باش تعطيكم هذيك التحميره الشابة اللي نلقاوها في الدجاج ديما. ودرت شوية فلفل عكري. خلطنا الخليط تاعنا وطلينا به الدجاجة. انا هنا راح نخلي لكم مقتطفات، كي كنا قاعدين نطلو في الدجاجة، يعني واحد الضحك واحد التمسخير فوتناها ما شاء الله، فاتت هايلة والله ما حسينا كامل بالوقت. هنا ضفت برك شوية دجاج في الروز باش يعطينا البنه، parce que الدجاج تاعنا جا فارغ من les abats. ماما يدك. كاش كيسموه الزعترة. انا ما نسمع. عنديش. انا هذا الشيء كامل في الدجاجة. ايه، وهذا ما تحطوش في قلب. درنا التوابل وكاع. زيدي اللي قعدت زيدي حتى لها شعره فيه. ايه، زيدي له حاجة. هزيها من ظهرها. ماما، هزيها لداخل نشوفوها. يا حوجيها. شوفوها داخل. زيدي صوري كلاميها ولا. هات ولا دات. ما تجبديش الباسينه على. لا، واش هو البسينه مدبده. شوف دخلها. ماما، حاجة تسيح في الارض ما تحطيهاش. هذيك البلبلة. ما تحطيش حاجة تسيح في الارض، راني قلت لك. نص برك. دوك نجيبو البرا والخيط. روحي يا حجي يا الخير، تفرج فينا حاطه يديها فيه. وين هو؟ وين تاعي؟ mais كنا نسبغو قدام البيرو تاع. هذيك. عادي او يتخيل. ما نهزش. درنا لها كي درنا. كي جيتي تصوري ما حبيتش تدخل. ديري الفوق الفوق برك انت. من فوق الفوق برك. راني من الفوق الفوق. هكا خلصتي. صايب. كيما كنتو تسمعوا، فوتناها غير الضحك وتمسخير واخت راجلي الصغيرة هي اللي كانت تصور لي، يعطيها الصحه، وتقول لعجوزتي، تقولها ديري هكا ديري هكا، بالكي راهم يضحكوا علينا هكا، وهي تقولها خليني خليني. يعني انا حبيت كلش يكون على طبيعته احسن. دروك راهي دير في الشخشوخه تفويره، يعني فارت على زوج خطرات، جمرناها بالزيت ومن بعد نجمرها ب la sauce. احنا حطينا العشاء، الشخشوخة الله يبارك جات هايلة، الدجاجة تاني الله يبارك جات محمرة تهبل، يعني فاتت هايلة ما شاء الله. والله صدقوني مع التمسخير مع الضحك والذراري هات من يخطفوا، جات تهبل. هذا هو الروز تاع الدجاج، من الداخل جا تاني كيما تاع برا، والله جا كيما تاع برا، يعني كلينا كلش ولا حاجة ما بقات، جا كلش بنين. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ومن بعد كاين الروي تاع الكوزينه، راكم تعرفوا تعاوننا كالعاده، كل وحده واش دارت، اللي تمسح الطابله، اللي تغسل في الماعين، اللي تبالي حاشاكم هكذا، باش نكملوا ونتاني نديروا السهره. يعني المعاونه تغلب السبع، وكما يقولوا محلاها النقا لو كان يبقى. هذه هي، درنا سهرة هكا خفيفة بسيطة مع أولادنا، مع شيخي عجوزتي ربي يحفظهم إن شاء الله. هذه هي الأجواء، هذو هما المناسبات، يبغوا اللمة، يبغوا هكا، يعني العبد وحده والله ما تحلالو، بصح مع الجماعة كلش يتكل، ما شاء الله، والله ما شاء الله فاتت هايلة. ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا، ويرفع علينا ربي هذا الوباء والبلاء ونفوتوا هذا العام ان شاء الله بخير وبصحة وهناء ان شاء الله، والعقوبة لكم كامل، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله، وسهرة ممتعة، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.